الكتب بكتابك الأعلى وما فيه من شفاء فامنن علينا بتوبة وقنا الرضا بمحمد وببنته وبمالها وابنائهما الصبطين أعلم به الهدى وبصحبه والتابعين له سادتنا أهل المكارم والندى فرش كروب المسلمين وضايقهم يا خير من مد العصاة له يدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله الله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
ولا تصاعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضب من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت حمير ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوه إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور يغفر الله لنا ولكم ولجميع أمة رسول الله أجمعين آمنت بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله صدق الله مولانا العظيم كأنكم في بقاع
إلى أرض أمطار وواد الشهيد العين فيكم منظر أنا حسنا كأنكم في عيون الناس وشفاء وعلى آله أجل البراء وعلى صحبه رضا والثناء عليه الصلاة والسلام أبو عليك صلاة رجعت أيام هنية واتمنيت كل عيد عليك صلاة الله وسلام عليك صلاة الله وسلام شفاعة يا جد الحسنين دام حمالك
رجعت أيام دام حمالك رجعت أيام وهاني ويت مليت كل عين وانا داخل على باب على القبة الخضراء وانا داخل على باب على القبة الخضراء نظرة نظرة يا سيدي أنت جئت بالبشرى نظرة نظرة يا سيدي أنت صاحب الحضرة لا محبة إلا بوصول ولا وصول إلا غالي لا محبة إلا بوصول ولا وصول إلا غالي ولا أشرب إلا مختوم ولا مقام إلا عالي ولا أشرب إلا مختوم ولا مقام إلا عالي لا إله إلا الله جميعا لا إله إلا الله لا إله إلا الله اشرب واسقي يا ساقي القوم خذ واعطيني من كاس الحب الله اشرب واسقي يا ساقي القوم خذ واعطيني سلو المحبوب تجله لعيني علي صلاة الله وسلام صلوا على هذا النبي الهاشمي مطالب صلوا على هذا النبي الهاشمي مطالب أحمد زكي إنا سبي من وصفه في الكتب الله الله الرحمن الله الله الرحمن الله الله الرحمن يا ربي جود بالغفران واغفر لقارئها واغفر لسامعها واغفر لقارئها بالجود والكرم الله الله الرحمن الله الله الرحمن الله الله الرحمن يا ربي جود بالغفران ويغفر الله مولانا العظيم لنا ووالدينا وللأشياخ كلهم وهذه بوضة المختار قد ختم وهذه بوضة المختار قد ختم والحمد لله في بدء وفي ختم لا إله إلا الله ليس لكم غيري ربا لازلت فيكم محبا من قبل أن تعرفوني لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه سلام الله صديقوا بنا الدنيا إذا غبتم عنا وتذهبوا بالأشواق
أرواحنا منا لا إله إلا الله ما أعلاه تدني العبد من مولاه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله أذكر الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك العظمى لنا مددا ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك قلبا سائلا يا رب إني ضعيف خائف وجل مستمسك برسول الله يشفع لي الله الله فما ذكرتك إلا فرجت كربي فما ذكرتك إلا فرجت كربي ولا قصدتك إلا واشتبت عللي ومن مواهبك استغنيت عن عرضي لديك كل الغنى يا كنز كل ولي الله الله يا مولانا لبيك لا شريك لك إلهنا ما أعدلك إلهنا ما أعدلك
مليك كل ما ملك. لبيك إن الحمد لك، لبيك إن الملك لك، لبيك لا شريك لك. لبيك قد لبيت لك، لبيك قد لبيت لك، وكل من أهل لك. لبيك إن الحمد لك، لبيك إن الملك لك، لبيك لا شريك لك. يا مخطئا ما أغفلك، يا مخطئا ما أغفلك، عجل وبادر أجلك. لبيك إن الحمد لك، لبيك إن الملك لك، لبيك لا شريك لك. أنت له حيث سلك، أنت له حيث سلك، لولاك يا ربي هلك. لبيك إن الحمد لك، لبيك إن الملك لك، لبيك لا شريك لك. وافتح بخير عملك، وافتح بخير عملك، ولا تسوف آملك. لبيك إن الحمد لك، لبيك إن الملك لك، لبيك لا شريك لك. لا إله إلا الله، الله الله يا مولانا. لا إله إلا الله، الله غفار الذنوب. لا إله إلا الله، الله الله يا مولانا. أقمار الدياجي قل لأرباب الغرام، كل من يهوى محمد ينبغي ألا ينام، كل من يهوى محمد ينبغي ألا ينام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بخاتمه، وسبقنا ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراط المستقيم، وعلى صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا، وسيسر الفتاح تغلق بها عنا.